ازاي تبني براند، وايه هي البروسيس اللي المفروض تشتغل بيها مع اي عميل، وازاي في اول ميتنج مع اي عميل اعرض له البروسيس دي بحيث ان هو يثق فيا وما يكلمنيش كتير في السعر. بدون مقدمات انا هقول لك ايه هي الخطوات بشكل سريع، ولو حابب تعرف التفاصيل اكتر تابع معايا لاخر الفيديو. هما 6 خطوات انا باجي اشتغل بيهم لما بشتغل على اي براند. اول خطوه هي الديسكفري كول، دي اللي انت تفهم فيها البيزنس قبل ما تقدم اي حل. رقم 2 هي البروبوزال والبرايسنج، دي تاني خطوه، ان انت بتحدد له انت هتعمل ايه والتايم لاين بتاعك ايه وهتسلم له ايه بالظبط بسعر كام. وتالت خطوه هي الاستراتيجي ثيرابي، او زي ما بنقول عليها استراتيجي سيشن بس انا مسميها ثيرابي لاسباب يعني. رابع خطوه وهي البراند استراتيجي دوكيمنت، انت بتبدا تعرض له البراند استراتيجي اللي انت اشتغلت عليها. خامس خطوه وهي الفيجوال ايدنتيتي، ان انت بتحول الاستراتيجي دي لفيجوالز متماشيه مع البراند استراتيجي ومتماشيه مع البيرسوناليتي والبوزيشننج بتاع البراند نفسه. سادس حاجه واخر خطوه وهي انك بتبدا بقى تسلم الشغل ده كله، وبتسلمه بطريقه بحيث ان العميل مبقاش محتاجك بعد كده لان هو تايه في حاجات معينه. العميل لو كلمك تاني يبقى هو محتاجك في شغل تاني. تعالى بقى نتكلم في كل خطوه من دي بنقول فيها ايه، وازاي بوري العميل وبعرفه البروسيس بتاعتي عامله ازاي في اول ميتنج بيني وبينه بحيث انه يثق فيا. فكملوا الفيديو للاخر عشان هسيب لكم الفايل ده في الديسكربشن تحت. طيب علشان نعملها ككيس ستادي، يعني انا هتعامل معاكم ان انتوا عميل او هنقول ان انا قاعد مع عميل مثلا وبعرض عليه الدوكيمنت ده مثلا في ميتنج بينه وبينه، بوري له ازاي انا بشتغل على البراندنج بروسيس بتاعتي. طيب الفايل ده بيشرح بمنتهى البساطه ازاي انا ببني براند وايه البروسيس بتاعتي اللي تخليني اوصل ان انا ابني براند ناجح فعلا. انا بعرف نفسي هنا بشكل بسيط، يعني ان انا براند ستراتيجيست وبراند ديزاينر في نفس الوقت بقالي فوق ال5 سنين. انا في الاول خالص ابتديت كبراند ديزاينر، بس مع الوقت ابتديت ادخل الاستراتيجي لحد ما لقيت ان الجزء المتحكم في البراند بشكل اكبر هو الاستراتيجي. ده اختصارا وببساطه يعني. طيب حاجه بقى، السلايد ده هو اثبات انك شخص اشتغلت مع عملاء كتيره، اشتغلت مع عملاء كويسين، فبالتالي انت هنا بتعرض العملاء بتوعك روتس، ريجل، معيار، بليدج، فرس، اركي وهكذا والى اخره. تدي بس ايه، بتختار العملاء اللي انت حابب الشغل اللي اشتغلت معاهم فيه، عملاء بتعبر عنك وهكذا. كل عميل اشتغلت معاه بطريقه مختلفه، في اللي اشتغلت معاه براند استراتيجي، في اللي اشتغلت معاه ايدنتيتي سيستم، في اللي اشتغلت معاه باكجنج بس وارت دايركشن. ففي حاجات كتيره جدا، بس انت بتعرض اللوجوهات دي بحيث العميل ممكن يكون عارف واحد فيهم، فده بيدي ثقة أكتر للعميل إن أنت اشتغلت مع ناس هو عارف. السلايد اللي بعد كده بيتكلم على البروسيس دي مبنية لمين ومعمولة لمين. البروسيس دي معمولة للفاوندرز والسي اوز، وأي بيزنس ناشئ هو بيكبر عنده فعلا فاليو عايز يقدمها. بس البراند مش بيكومينيكيت بالفاليو بتاعته بشكل واضح كفاية. طيب معظم الكلاينتس بتجيلي بالمشاكل دي. ايه هي المشاكل اللي بتجيلي بيها؟ هم عباره عن 6 مشاكل تقريبا. ان البراند شكله صغير، شكله قديم، او الفيجوال او الهويه البصريه بتاعته او التوناليتي بتاعته مش بتعبر عن البيزنس اصلا. تاني مشكله، ودي من المشاكل الكتيره جدا بتجيلي بسببها، ان العملاء بيقولوا لي ان والله كل العملاء بيتكلموا معانا في الاسعار بتاعتنا، انتوا ليه اغلى، انتوا ليه كذا، انتوا ليه كذا. فده تقريبا مفيش حاجه بتوضح هم ليه اغلى او ليه سعرهم عامل كده. تالت نقطة، ودي مشكلة من جوه، ودي مشكلة استراتيجي وتوناليتي، ان التيم نفسه جوه في التيم الاوبريشن بيشرحوا لبعض البيزنس بشكل مختلف. يعني لو عندك 5 موظفين، كل موظف هيشرح البراند والبيزنس ده بشكل مختلف تماما، فبالتالي مفيش مسج ثابتة بتتقال للتيم. رابع مشكلة، ان المسج نفسها دايما بتتغير، والماركتنج مش مستمر في حتة معينة ومش كونسيستنت، يعني عشوائي اكتر لان هو ما عندوش دوكيمنت يشتغل منه. خامس مشكلة، ان السوق كله بيبقى شبه بعضه، فالشركة بتبقى شبه السوق، فبالتالي ما بيبقاش فيه بوزيشننج معين للبراند. كلنا بنبيع نفس الحاجة، كلنا بنتكلم بنفس التون، كلنا بنخاطب نفس العميل، فبالتالي العميل هيروح للارخص اللي هي المشكله رقم 2. سادس مشكله، ودي تبقى كوميونيكيشن اكتر، ان الفاوندر بيعاني انه يشرح البراند بتاعه ويشرح الفاليو اللي البراند بيقدمها. احنا كده عرفنا المشاكل. السلايد اللي فات بيشرح ان انا فاهم المشاكل بتاعه العملاء بتاعتي والمشاكل اللي هم بيجوا لي بيها. طب تعالوا نشوف بقى ان البيزنس من كان بيزنس عشوائي او براند عشوائي او مش مفهوم لبراند واضح فعلا. فتعالوا نقول البيفور اند افتر دي بتعود ان هم بعد ما اشتغلوا معايا براند استراتيجي وفيجوال ايدنتيتي، يعني هم كانوا ما عندهمش بوزيشننج واضح في الماركت، بقى ليهم بوزيشننج خاص بيهم في الماركت، بيتكلموا ببراند مسج معينه، تمام، اللي هي كانت في الاول جينيريك كوميونيكيشن، التوناليتي بتاعتهم عاديه جدا، ما بتخاطبش حد معين، واللي بيخاطب الكل عموما ده بعيدا عن بقى الفايل ده بيخسر الكل. هتخاطب كل الشرايح، هتخسر كل الشرايح. دي كده رساله على جنب يعني. وهكذا بقى بتبدا تشرح المشاكل اللي كانت جايه لك كانت عامله ازاي، وبعد ما اشتغل معاك
انت حلتها ازاي. يعني مثلا دي بتتكلم في موضوع السعر، ان كله بيقارن الاسعار، العملاء بتقارن الاسعار بينه وبين البراند المنافسين بتوعي. لا، فانا بقى عندي فاليو بقدمها فعلا، فالعميل ما بقاش بيتكلم معايا في السعر. طب تعالوا بقى نخش على 6 خطوات اللي انا بشتغل بيهم لما باجي ابني اي براند. اول حاجه هي الديسكفري كول، وهي ان انا بفهم البيزنس كويس قبل ما اقدم لك اي حل. تاني خطوه هي البروبوزال والبرايسنج، بعد ما بخلص معاك ببعت لك البروبوزال بتاعي بالاسعار بتاعتي، انا هقدم لك ايه بالظبط، وايه التايم لاين، وايه الحاجات اللي هسلمها لك، والانفستمنت اللي انت هتدفعه. تالت حاجه وهي الاستراتيجي ثيرابي، دي بتبقى سيشن 5 ساعات نتكلم فيها عن كل حاجه خاصه بالبيزنس والبراند بتاعك والمستقبل بتاعه. رابع خطوه هي البراند استراتيجي، ان انا بعد الاستراتيجي ثيرابي دي ببدا اعمل ريسيرش بتاعي وابدا اشتغل على الاستراتيجي بتاعت البراند. فبحاول الانسايتس اللي انت اديتها لي لكلير استراتيجيك دايركشن نقدر نشتغل بيه بعد كده في الفيجوال ايدنتيتي، ان احنا بنحول بقى الاستراتيجي دي لفيجوال سيستم واضح فعلا متناسب مع البراند استراتيجي. سادس حاجه الفيجوال ايدنتيتي، بتختار اوبشن، ببدا ابني لك بقى سيستم كامل كده من الديليفربلز بتاعتنا، بيبقى معاك فاينل اسيتس تقدر تستخدمها بعد كده في الماركتنج ماتيريال بتاعتك. فتعالوا نتكلم على كل خطوه. اول خطوه هي الديسكفري كول، دي اللي احنا قاعدين فيها ان انا بتكلم مع العميل، هي بتركز اكتر ان انا بتكلم عشان افهم البراند. بس قبل ما افهم البراند انا بفهم وبتعرف على العميل الاول وبعرفه على نفسي، يعني بحاول ابريك ذا ايس اكتر، وبعديها بنخش في الشغل. اللي انا محتاج اعرفه، اعرف معلومات عن البيزنس والاوفر اللي هو بيقدمه، محتاج اعرف ايه مشاكل البراند الحاليه، محتاج اعرف ايه الاهداف والاكسبكتيشنز بتاعته، محتاج اعرف حاجه مهمه جدا جدا جدا، مين صاحب القرار. مهمه، بس مين صاحب القرار؟ يعني انا ما كنتش بتعامل مع وسيط ويقول لي اعمل 1 2 3، والاقي صاحب البيزنس نفسه او صاحب القرار نفسه يقول لك لا. فلا، حاول تتعامل دايما مع اصحاب القرار حتى لو كانوا 3 4 شركاء، حاول تحدد فيهم تقول لهم مين صاحب القرار، علشان ما يبقاش فيه تشتت كتير ونقعد نشتغل على ريفيجن 1 و 2 و 3 وهكذا. ومحتاج تعرف ايه المعايير بتاعتهم للنجاح في الشراكه بتاعتكم، يعني قول له امتى بالنسبه لك الشراكه دي تبقى ناجحه، ان انا اشتغل معاك وانت تشتغل معايا. دي حاجات مهمه انت بتفهمها في الديسكفري كول. تمام. بعد كده بتقفل معاه بقى وبتبدا تشتغل على البروبوزال بتاعك واسعارك اللي انت بقى بتشتغل بيها بشكل عام. حاول تخلي السكوب اوف ورك بتاعك يبقى متناسب للمشكله، ما تكونش جينيريك باكج وخلاص، مع ان على فكره الوطن العربي بيحب الباكجز. فانت ممكن تعمل حل وسط انك تعمل 3 باكجز، كل باكج بسيرفيسز معينه ببرايسنج معين، وتبدا تأيف كل باكج بالكيس بتاعه البراند اللي انت بتشتغل عليه. طيب السكوب احنا بنحاول نحل ايه؟ تمام. الديليفربلز اللي احنا هنسلمها هنسلم لك ايه بالظبط، التايم لاين والانفستمنت اللي هي الكوتيشن بقى بعد كده اللي انت بتبعتها له عشان يدفع البيمنت بلان، سواء بقى 50% في الاول وبعديها في الاخر، او حابب تقسمها يعني. طيب التالت حاجه وهي الاستراتيجي ثيرابي. انت هنا بقى بتبدا تعرف حاجات كتيره جدا جدا، انا مسميها استراتيجي ثيرابي لان انا بتكلم مع العملاء بتوعي بقول لهم اعتبر ان الكلام ده مش هيطلع بره، واتكلم براحتك اكنك قاعد على الشезлونج عادي، وريح وافرد ظهرك، القعده كده كده مطوله، السيشن دي طويله. فيبدا يحكي لي عن كل حاجه. الاستراتيجي ثيرابي عباره عن تقريبا 170 سؤال، دي اللي انا عاملها وبشتغل بيها بس بالمجمل، يعني علشان هي دي ليها فيديو لوحده خالص. انا بساله عن ايه او بنتكلم على ايه كاوتلاينز كده، بتكلم على عايز اعرف البراند ستوري وايه طموح البراند ده، بحاول افهم الماركت والمنافسين بتوعه، بحاول افهم التارجت اودينس بتاعه، بحاول اعرف كويس جدا جدا قدرات البراند، علشان ما نقولش حاجه وما نقدرش نعملها، فبالتالي انت كسرت البراند بروميس او كسرت الثقه بينك وبين البراند، قصدي بينك وبين العميل بتاعك. وايه الجابس اللي موجوده في السوق بحيث نقدر نخشها كبوزيشننج اوبورتيونيتيز يعني. وسادس حاجه واخر حاجه وهي البيرسوناليتي بتاعت البراند والفاليوز والكوميونيكيشن. ده بشكل مختصر اصلا الاستراتيجي ثيرابي مكونه من ايه. رابع حاجه بعد كده بنشتغل عليها هي البراند استراتيجي، اللي احنا ناقشناه واتكلمنا عليه واللي عملنا عليه ريسيرش بنبدا نحطه في PDF او بنبدا نحطه في دوكيمنت منظم. فده بيبقى فلتر لكل الاستراتيجي ثيرابي، المفروض البراند ده يبقى ايه وما يبقاش ايه من ناحيه الكوميونيكيشن ومن ناحيه كل حاجه. فهو بيبقى اختصارا يعني مكون من براند كور، البيربس والفيجن والميشن والفاليوز بتاعته، والاودينس والبوزيشننج والبيرسوناليتي والمسج والتوناليتي. ده برضو اختصارا للبراند استراتيجي لان ليها فيديو تاني، انا مش عايز احرق كل حاجه يعني مره واحده. خامس حاجه وهي الفيجوال ايدنتيتي، وده الجزء مش محتاج اتكلم فيه كتير لان احنا كلنا يعني عارفينه كديزاينرز، من ناحيه الكريتيف دايركشن، من ناحيه اللوجو سيستم، كالر تايبوجرافي، جرافيك لانجويج، الفوتوغرافي وارت دايركشن، ومن ناحيه البراند ابلكيشنز وهكذا. كل ده يعني مش محتاج نتكلم فيه، الحاجات دي تكنيكالز المفروض انت اي ديزاينر عارفها، بس انا بتكلم في حاجات اللي مش تكنيكالز بقى، الحاجات اللي هي السوفت سكيلز اكتر، يعني حاجه زي الفايل ده براندنج بروسيس،
لما تعرضه للعميل، يعني انا كل ده الحاجات دي كلها، انا اي عميل بيقعد معايا بعرض له الفايل ده او الدوكيمنت ده بحيث ان هو فاهم هو بيدفع في ايه، يبقى فاهم هو بيدفع ده ليه. انا سعري غالي عن مثلا باقي المنافسين او اي ديزاينرز او ايا يكن، كل واحد ليه فريم ورك معين بيشتغل بيه، بس انا بحب اعرض له كل حاجه وبحب اعلي اهميه كل خطوه فيهم ايه. سادس خطوه بقى هي ان انا الاسيت ديليفري، ان انا بسلمك كل حاجه من اول اللوجو فايلز، الكالرز والتايب، براند اسيت جايد لاين، ابلكيشنز، هاند اوفر، كل ده بنعمله وبنسلمه وبنخلصه، ودي اخر خطوه. تمام. بعديها بنهي بكده بسلايد: you don't need more design, you need a clear brand. انت مش محتاج ديزاينز اكتر، انت محتاج براند واضح. ببساطه يعني بالبلدي اللي هو انت بتحاول تبني على النظافه. عن طريق ان احنا بنشتغل على الديسكفري فيز، بعديها الاستراتيجي، بعديها بوزيشننج، ايدنتيتي، وفي الاخر كل ده بيبني لك سيستم للبراند بتاعك تقدر تشتغل بيه في الماركتنج. حتى كده اكون خلصت الفيديو. اتمنى اكون فدتكم. عايز اقول لك اعمل سبسكرايب والحاجات دي، لان انا مش يوتيوبر، انا من الاخر كده بعمل الفيديوز دي علشان تجيب لي ليدز. انا صريح معاكم يعني، بس لو استفدت يعني اعمل لايك يعني الحاجات دي، فاهم؟ وبس، شكرا. اشوفكم الفيديو اللي جاي ان شاء الله.